السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد التنبات على الكانفا. المهم كنت خدمت هاد الرشمه هاد اللي نخدمها معكم، كنت خدمتها في القناة ولكن ما كنتش بديتها، يعني ما بديتهاش من الاول. دابا غادي نبداوها ان شاء الله من الاول. بالنسبة لهذه جلابه غادي يكون تطبيق على جلابه ان شاء الله. المهم خدمتها انا هنا بالراندا ودرت العقيق اللي درتو تما هو اللي غادي نخدمو به ان شاء الله. يعني هاد العقيق ها اللي عندي هنا بالراندا هو اللي عندي هنايا، هو اللي غادي نخدم به. بالنسبة للخيط عندي في هذا اللون هذا هو باش غادي نخدم ان شاء الله. والابره عندي ابره ديال العقيق. بالنسبة للخيط كنديرو على 3، واخا كنديرو على 3 ما كنخافش عليه، لان هاد العقيق اللي عندي انا نخدم دابا به راه داك المكركب ما كيجرحش يعني الخيط. ما تنساش اللي عجبك الفيديو شجعونا باللايكات ديالكم اللي يخطيكم، واللي بقى ما مشتركاش معنا اشترك معنا في القناة، فعل الجرس باش يوصلك الجديد ديالي ان شاء الله. كل فيديو حطيته ان شاء الله يوصلك. بالنسبة للرشمه غادي نبدا معاكم ان شاء الله، يعني نوريكم البداية ديالها، ونقدروا نديروا جوج فيديوهات على هاد الرشمه هذه باش تفهموها مزيان ان شاء الله. غنبداو على بركة الله. غادي نحسب انايا الرشمه. بالنسبة اللي باقا ما شافتش الطريقة كيفاش حطيت الكانفا على هاد الجلابه، راه عندي فيديو في القناة، دخل تشوف هذيك الفيديو كيفاش حطيتها بحال هكا يعني وكيفاش تثبتها. راه الفيديو مشروح كيفاش تثبتها، وعطيتكم حتى العبار ديالها شحال في الطول وشحال في العرض. غنبداو ان شاء الله. هنا غادي نحسبوا من هاد البلاصة، من هنا غادي نحسب من هنا 1 2 3 4، وهنا غادي نحسب 1 2 اي 3. فهمتوا؟ دابا هنايا حسبت 1 2 3 4، وهنا حسبت 1 2 3. صافي، هانتو لاحظوا معايا. من بعد ما خشيت العقيقة تنخدم هنا بحال هكا بحال هكا، هيا عاد كنرجع نخشي الخيط في هذيك الخريصه باش تشد ليا مزيان. هادو لاحظوا معايا. دابا غادي نخدم السطر الاول، غادي نحسب فيه، غادي نحسب ونقول لكم شحال عندي من سطر في هاد الرشمه هذه. ولكن راه الرشمات كيختلفوا، يعني كل رشمه شحال كيكون فيها في الحساب ديالها. دابا انا نعطيكم ان شاء الله غير العبار او الحساب في هاد الرشمه هذه. هادي كما تشوفوا تناخذ عقيقة بحال هكا وعاد تنضربها هنا بهاد الكاروات هادي، كنزلو تحت منها بحال هكا، هانتو لاحظوا معايا. كنحسب بحال هادي 1 2، كنزل تحت منها وتنحسب عاوتاني 1 2 بحال هكا. يعني هذه هي اللي كنحسب منها 1 ها 2. راه بحال الطرز، غير حنا كنديرو العقيق وصافي. فهاد تكوني غير كطرزي هنا كديري عقيق. غادي نمشي بهاد السطر هذا بحال هكا باش ما نطولوش الفيديو بزاف. وكما قلت لكم في موقف ليا الفيديو غادي نحبسو ونكمل معكم فيديو اخر ان شاء الله. هانتوما لاحظوا معايا دابا غادي نحسب شحال عندي. هانتوما كما كتشوفوا دابا هنايا حسبت 23 حبه، عقلوا معايا 23 حبه باش درتها هنا، يعني غادي نطلع بحال هكا. درت 23 طلعت، ودابا غادي نخدم الصف الثاني اللي غادي يكون فيه 22 وحده، يعني غادي يكون بحال هاد الشكل 22. هانتوما لاحظوا معايا غادي نكمل هاد السطر عاوتاني حتى هو. السطر الاول خدمت فيه 23 وهذا غادي نخدم فيه 22 ناقصه وحده. هانتوما لاحظوا معايا خدمت السطر الاول والسطر الثاني، كما قلت لكم السطر الاول فيه 23 الاول فيه 23 عفوا، والثاني فيه 22. هما هادو دابا هذا هو السطر الثاني، يعني هو اللي على الطول ديالو هو السطر الثاني. دابا غادي نخدم معكم هذه هكا. انا كنحاول نبسط لكم الخدمة فيها باش تعرفوها كيفاش تتخدم، فهمتوني؟ كنحاول ما امكن ندير شي حاجة تكون مبسطة باش نخدموا بها وتجينا سهلة، لانني خدمتها بهذه الطريقة جاتني سهلة. دابا غادي نجي لهنا، غادي نجي لهاد البلاصة هادي. هانتوما خرجت هنايا هكا، عاوتاني غادي ندير حقيقة. غادي نخدم هنايا 4 ديال حبات. 3 هذه هي 4. غادي نحسب 1 من هنا، 1 1 2 3، من هاد الثالثة هذه غادي نخرج الإبرة. هانتوما كما كتشوفوا الثالثة. وغادي نخدم عاوتاني 3 ديال الحبات. يعني دابا كنخدم بالرقيق، عندي 3 ديال الحبات هنا في هاد، يعني هنا في هاد السطر اللي كنخدم فيه دابا. هذا معايا غادي نطلع من هنا نخرج عاوتاني هنا، غادي نخدم غير 2 هنايا، لان الرشمه هي بحال هكا، مرة تخدمي فيها 2، مرة 3، مرة تخدمي فيها 4. المهم هي بحال هاد الشكل. عاوتاني دابا غادي نجي لهنا، دابا هنا عندي 3 ديال الحبات، ها هو هاد 2 هاد 3. المهم راه كتحطوا غير رشمه قدامكم، كتلقاو داكشي اللي عندكم في الرشمه تخدموه وصافي، بحال اللي كطرز وصافي. انتو هنا لاحظوا معايا غادي نخدم هنا جوج، هما عندي جوج. صافي يعني هادي راه كملتها دابا، غادي تلاحظوا معايا نوريها لكم هنا في ورقة. وهي هادي دابا الطلعة اللي طلعت، كنت طلعت 1 2 3 4 5 6 7 8. ها هما حسبت 1 2 3 4 5 6 7، هاد الاخرانية هي 8. المهم هذه هي الطريقة اللي كنخدم بها. دابا غادي نرجع نخدم معكم هذه من هنايا ونشوفوا الفيديو فين يوقف لينا، ومن بعد نكمل معكم ان شاء الله. هانتوما لاحظوا معايا دابا غادي نحسب من هذه من هنا 1 2 3 4 5. هانتوما 1 2 3 4، هذه 5 هي اللي غادي نخرج في هذه الابره، نخرج فيها الابره. وهنا غادي نخدم 5 ديال الحبات بحال هكا، 1 2 3 4 5. من هذه اللي خرجت فيها 5 كنطلع فوق منها بحال هكا، وعاوتاني غادي نخدم تما 4 ديال الحبات، 1 2 3 4. هنا درنا، عقلوا معايا، هنا درنا 5 وهنا درنا 4. دابا غادي نطلع عاوتاني 4 ديال الحبات. عندي هنايا 3 ديال السطوره فيهم 4 ديال الحبات ديال العقيق، يعني غير هادو غير هادي تعاودوا دابا، يعني عندي 4. هانتو عندي دابا هنا خدمت 1 2 السطوره اللي عندي فيهم 4 ديال الحبات هما اللي كنحسب دابا باش ما نغلطش. هانتو هاد السطوره اللي عندي فيهم 3 ديال الحبات، 4 ديال الحبات هما اللي كنحسب، 1 2 3. دابا غنخلي هادي وغادي نجي حداها وغادي نخدم واحد السطر. المهم غادي نحسبو معاكم، 1 هانتو هاد السطر هذا عندي فيه 10، لاحظوا معايا خدمت فيه 10. كنزل عاوتاني هنا غادي نخدم هنايا 4 ديال الحبات. نهبط هنايا وغادي نحسب عاوتاني نفس السطر، يعني عندي حتى هو 4. هادي بعد ما خدمت جوج ديال السطوره فيهم 4 ديال الحبات، دابا هذا فيه 3. دابا غادي نطلع لهنا وغادي نخدم نفس هذا السطر هذا فيه 10 ديال الحبات. هانتو بعد ما خدمت هذا السطر هذا فيه 10 وهذا فيه 10، كنقز وحده صافي، وغادي نمشي حتى نفس السطر عاوتاني حتى لهنايا. هانتو بعد ما طلعت هاد السطر هذا غنوريكم انا فين واصله باش تفهموا الرشمه. المهم خدمت هذه اللي فيها 10 ديال السطوره، يعني 10 ديال الحبات، وخدمت هذه اللي فيها 9. دابا غادي نخدم معكم هذه. المهم الا وصلني الفيديو النص ديال هذه غادي نحبس ونكمل معكم ان شاء الله. هانتو دابا لاحظوا معايا كنخرج. دابا انايا وصلت لهنا، يعني خارجه هنا، كنجي حداها هنا في هاد البلاصة، لان الرشمه فيها مرة تخدمي 4 ديال الحبات، مرة 5، مرة 6، هي رشمه بحال هكاك. نتوما لاحظوا معايا دابا هنايا، دابا هنا خدمت 4، كنجي هذه هيا هنا خدمت 4 ديال الحبات، خدمت 1 2 ديال السطوره بعد 1 2. دابا نقصت وحده، دابا هنايا غادي نخدم 3 ديال السطوره، 1 2، هنا غادي نخدم 3. نتمنى تكونوا فهمتوها. انا خدمت دابا 3 ديال السطوره، 1 2 3، هكا كنحسب. تنجي عاوتاني فوق من هذه كنخليها وكنخدم فوق من هاد السطر هذا الاخراني، غادي نخدمها وحده، ها 2. دابا غادي نخدم 2 ديال السطوره، ها 1، هكا كنحسب، هذا الثاني، هذا خدمت فيه 3 وهنا خدمت 2. غادي نخرج عاوتاني بحال هكا وغادي نخدم 3. هذه كتخدم بهاد الطريقة بحال هكا، فيها كنمشي بحال هاد السطوره هادو بحال هكا. دابا حنا غادي نخدم 3 بحال اللي خدمت هذه. فهمتوا دابا الخدمه، نتمنى تكونوا فهمتوا. انتم لاحظوا معايا شحال ديال عندي ديال هاد الصفوفه اللي فيهم اربع، مرة كنخدموا جوج سطوره، مرة ثلاثه، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. دابا هنايا غادي نخدم دقيقة واحدة بحال هكا، غادي نخرج هنا، هذه فيها غير وحده، وغادي نطلع عاوتاني جوج ديال السطوره. هانتو بعد ما درت هنا وحده، عقلوا معايا هنا جاتني وحده وهنا درت جوج ديال السطوره. دابا هنايا عاوتاني غادي نخدم ثلاثة ديال السطوره. هذا هي الطريقة ديالها، نفس زعما نفس الخدمة ديال هذه. غادي نمشي بحال هذا الشكل بحال هكا. هانتو هنايا غادي نمشي 4 ديال الحبات بحال هكا، ثم نرجع ثاني هادي باش نكمل السطر ديال هادي.